بسم الله. هذه الشجرة كانت تعطي تقريبا قنطار في العام، وملي هذه دارها ال carrière هاي شو كي ولات، هي يبست ماتت. وماشي غير هذه. شحال من شجرة عندك هنا في؟ 60 شجرة، اكيد 200. 200 شجرة كلها يبست. وكل شيء يبست، ها هو كاع روح تشوف منها، روح من طلع عينك لهيك شوف. شوف ها هو هذا مات كاع انت. ايه كل شيء صار يبان يابس. ها هو هذا كيبس، ها انت هو هذا بدا. شوف هنا. يا يبس مشى. هذا من اللي جا هاد ال carrière يبس كلها الزيتون. ما كان عندنا اللوز زين والبلاد مخضره، جا هاد ال carrière طاحت هاد الغبرة على هاد اللوز، واللوز كان ما يحملش هذيك الغبرة. الزيتون عاد يصبر شوية حتى الزيتون وراه يصفى. وكيقول هذيك الطاقة راهي عليها الغبرة ما تخدمش. اي هذيك حتى تما غادي.